السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله أحبائي الأعزاء، وكالعادة وقبل ما أبدأ لابد من الصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أحبائي الأعزاء، عواشركم مبروكة. جيتكم بواحد جلابة deux pièces، خدمة متقونة ورائعة جدا، خدمة ديال المسوس والطرز الرباطي والراندا، شي حاجة رائعة، شي حاجة فاخر من الاخر. الناس اللي حابين يديروا جليبه لرمضان او للعيد، الناس اللي عندها مناسبة ديال ضريب صداق، يعني تجي جليبه للعروسه غزاله، ممكن تختاريها في اي لون، هاد الباج او شي لون اللي يعجبك. المهم هذا اقتراح نتمنى يعجبكم. شي حاجة يعني ان تجمع ثلاثة ديال الخدمات في خدمة واحدة، يعني المسوس زيد عليها الطرز ديال الرباطي وعاد الراندا، يعني شي حاجة رائعة جدا، شي حاجة متقونه بفصاله روعه، يعني شي حاجة هماويه. واخا نهضر حتى انايا ما نقدرش نوفي حقها. يا البنات ويا شباب، ما تنسونيش من البصمة وتعليق اسفل الفيديو. كنشكركم على تشجيعكم، التعاليق اللي كتزيد بيا القدام، تشجيعاتكم والاشتراك في القناة لمن لم يشترك. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.